الغزالات ديالي، صباح النور، صباح الخير. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اصدقائي صديقاتي، تحياتي لكم كاملين. غادي تمشيو معايا، غنطلع لواحد البلاصه وسط باريس، غادي نديروا واحد الدويره خفيفه. فخليكم معايا باش تشوفوا هذه الجوله اللي غادي نديروا. نوريكم واحد المحل اغلبيه الناس ما كتعرفوش، محل كيبيع بزاف ديال الحوايج باورو، زوين بزاف. فخليكم معايا، يلا ننطلقوا. هنا البنات الا بيدخلوا للمحلات، هاد البلاصه كلها محلات تجاريه. انا ما عندي ما ندير في المحلات، ما غندخلش لهاد السونتر، غندخل لسونتر اخر. كاينين سونترات بزاف هنايا، فانا غنخرج على برا. اخيرا الشمس. اخيرا
اخيرا وصلنا. غادي ندير غير واحد المكالمه نشوف هبه واش وصلت. انا معكم، عطوني دقيقه وانا معكم. الجو مشمس، شوفوا الجو كي داير تا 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 تا. هنا منين طلعت دابا. يلا عطوني دقيقه نتصل بها نشوفها واش وصلت. كيكو غادي نرجع لها من بعد، محتاجاها. لاكوست. هاد السونتر كبير، خصكم تبقاو طالعين نازلين طالعين نازلين. كانت خاصني واحد اللعيبه شفتها، المهم منها تفويجه ومنها كاينه حتى ايما هنايا. الا بغيتو تشرو الكتوبه ولا شي حاجه لوليداتكم، ايما كتبيع داكشي رخيص ماشي غاليه، صافي دير ماشي هنا. هاد السونتر راه كبير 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 كبير. هنا استواغ دور كيبيعوا الذهب. هنا منين شريت السلسله ديالي. صراحه هنا تكونوا مسافرين ولا جايين من شي بلاصه كتنزلوا كتلقاو كاع لي بوتيك اللي كتبغيو كتلقاوهم هنا. ايف غوشي جايبه نيت لاكارت، صيفطوا لي واحد الورقه للدار، حيت جينيفر حتى هي حيت كنتقدى من عندهم، صيفطوا لي واحد لاكارت وربحت فيها 25 اورو. يعني خصني نمشي باش ندي لهم ديك الورقه. كاينه حتى فوت لوكر ديال سبرديلات. خاصكم واحد التخوطينات اللي كدوروا هنا لحقاش كبير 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 كبير. هاد لا بوتيك دي كوافير كنت كنشري منه دي برودوي، دابا ما بقيتش كنشري منه. كاينه سيفورا كبيره هنايا، اي حاجه تبغيوها تلقاوها هنا. سمحوا لي قطعت وعاودت. المهم كما كتشوفوا الدنيا عامره، نهار اللي كتكون الشميشه كلشي كيكون خارج. ومع سمحوا لي كنكون لابسه الكمامه ما كنقدرش نهضر، ما نكذبش عليكم، الكمامه كتخنقني وممنوع نحيدها، فما نقولش لكم واحد الخنقه.
زوينه الجلسه فيها الصراحه. كاينه هنا ميزون دي موند، كاين كلشي. واخيرا وصلنا الى المحل اللي جايين ليه. شو ميزون دي موند €3 40. يلا رخيص ولا ما رخيص؟ شوفوا السبايغ باليت. يلا ما نمشيوش بعيد. صباغه باليت نورمالمون كتسوى في اقل المحلات، يعني المحل اللي كناخذها منه انايا من لوكلير كدير 5 € شي حاجه ولا 6 €. هنا دايرين ليها 3.70. يعني لو بري ما نقولش لكم رخيصه بزاف. الغوج اللي كندير انا اغلبيه كندير هاد لا كولور. عندهم الفلايل الشعر في الاشكال. هذا الشعر انا جايه هنايا سكيزينا. كنقلب اصلا هنا شوف هادي الرخاء البنات، الرخاء شوفوا الريحات لي ديدورون 2 €. لا غلا على مسكين. جميع انواع الماسكات وشامبوانات الشامبو. شو واحد اللي ساغ عندهم داير غير 10 €، سيشوار داير غير 17 €. شفتوهم هادو لي لاك لاك ديال الشهر. بلا تخوصات ديال هذه لا 4 €30. وكاين داك الشكل اللي وريتكم من الداخل. ها انتم ها هي لبيتو داك 2 € باش كتعبروا. سمحوا لي الدوز الاخوان. الله هذا الشيء جميل. هذا
هذا البنات كناخذو انا بشي 9 اورو مع 8 اورو، دايرين لي هنا غير 7 اورو 20. الماسك اللي كنت نصحتكم به فيت دايرين ليها 3 اورو 90. هذا كامل داير لي 4 اورو. محتاجه وحده في هادو ولكن صغيورين. ياي اوبس ماشي. هادشي علاش جيت انا. احسن شبونغون عندي داير لها اورو صغيره، مي انا كنشريها من كناخذها من بريمارك، كناخذ الكبيره ب1 اورو. راه كنت وريتها لكم البنات. احسن شبونغون عندي انا هي هذه، كتفكرني في ايام الطفوله. هانتوما لي شوكولا لي بونبون، لي شوكولا لي بونبون. انا ما بغيت لا شوكولا لا بونبون، داكشي عندي في الدار. هانتوما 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 يا البنات. الا عندكم شي انيفرسير هنايا هذا هاد الكوتي هذا ديال دوك لي بارفان اللي كنديروا لي بارفان الزيد لي بارفان. شوفوا هادي كتلقاو الداخل ديالها بونبون دايره 5 اورو. شوف هذا شحال زويونين، دايره 7 اورو اون بلاستيك. وين يلا السلام. هانتوما الشيطات ديال الصباب السراج. كل بلاصه دايرين ليها هذاك ديالها. هادو عندي انا في الدار كيكونوا بحال اللي انا جيت كتمسحوا بهم النضادر، كيخليوهم النضادر كيلمعوا، زوينين بزاف. انا كنقلب على كاين شويه الزحام، كاين الزحام الفتاتات، كاين الزحام ثم الزحام، حيت كلشي تيجي لهنايا. واخا انا بعيد عليا ولكن شي حاجه زوينه. كنقلب على واحد التويشيه على الله نلقاها. هادشي كلشي ما يخص الاسنان، تنظيف الاسنان والسنينات. هادشي كلشي السنينات، انواع المعجون ديال السنان، لي لونجيت ديال الدراري صغار، كل ما يخص الاطفال. وهنا فين غنلقاو حنا داكشي ديالنا في هاد البارتي هذا. نعم هنا يا فتيات، هنا ممنوع تحلوا البرودوي، كاتبينها هنايا. جو كخوا ما كيديروش تيستير، ما حاطينوش. هاد لي باليت شحال دايرين ليهم؟ لي باليت دايرين غير 5 اورو البنات. هانتوما شوفوا فيها الهيلايت وفيها هذاك الكونتور، دايرين لها غير 5 اورو 40. لي ماسكارا كما كتشوفوا عندهم جميع انواع الماسكارا دايرين 3 اورو، ما غاليينش. شنو شو هذا عندهم هنايا غير باورو، فانا كناخذو باورو من اكسيون. هما اللي كنت قلت لكم عليهم دايرين ليهم 5 اورو 60. كديروا فيهم دوك، كديروا فيهم لي بانسو ديالكم باش كديروا المايك اب. وكاين هذا الشكل هذا، ها هو كديروا فيه داك كوطون تيج باش كديروا المايك اب حتى هو. انا هذه شريتها عندي، خديتها من اكسيون، خديتها من بريمارك. ماشي بلندر عندهم دايره 3 اورو، لكن غتلقاو شي ماركه زوينه.
فين هو البرودوي ديالي اللي كنقلب عليه انا؟ ها هو حاليا، ولكن ديك النهار كانوا دايرين ليه 8. كيفاش دايرين ليه دابا 9 سايكل حيت ولاو كيجيو يديو الناس؟ لي 3 هاد الكونسيلر هذا خطير خطير. كيديروا لي ستار كيديروا هاد الكونسيلر. الحق بغيت نشوف غير النيميرو ديالو. هذا 6 جو كخوا ناخد هذا. هذا غوز بزاف مفتوح، غيكون مفتوح بزاف. شوف دايرين 10 زورو. هاد لي باليت 10 زورو. هانتوما راه مايلين ديجا كناخدها من كارفور كتسوى 12 اورو 14 اورو. هي هنا دايرين لها غير 7 اورو. شفتوها البنات؟ هانتوما ماسكارا طاب لوريال. هادي تا هي خطيره. هادي كنت درتها واحد النهار زوينه. هادي البنات غادي نجربوها انايا، كتصدق زوينه. هاد ماكس حتى هي هاد ماكس زوينه دايره 7 اورو. هادي عندي في الدار، هادي اللي عندي دابا. عندي هادي عندي الغوص ديالها دايره هنا غير 7. شوفوا هذا كتاخدوه من جاك هو كتاخدوه بشحال كتاخدوه ب 10 12 14 هو ب 8 اورو. البرايم دايرين ليه 7 اورو. شنو اخر كاين؟ هذا بنفس حتى هو كونسيلر. هذه لا مارك ماي بيبي. هما لي فونديتون شكيلات كاينين في لي فونديتون. هانتوما 4 اورو. انا الصراحه عندي الميك اب غير بغيت جيت باش نوريكم. هذه اللي وريتكم عندي انا في الدار. هي دايره لها غير 3 اورو. شويه تشكيل 5 اورو 60. شوف الشكل ديالها شحال زوين. هنا ديروا فيه شي حاجه. هاد لي كوتي ديروا فيهم لي بانسو. بالالويفيرا غناخد هذا. هادو دوك الباندات اللي كنديرو لي بنات ديال الميك اب انا خديتهم من هذاك السيت. نجيو الضفيرات الفران. شوف التشكيلات ديال الضفيرات عندهم. كاينين هاد الفاش هاد الغوز باش نوريكم. لا 5 اورو. يا ربي نلقى واحد القماش. هانتوما شفتوا الاشكال ديال الطيارات كلهم من 6 من 4 و 8 و 84 الوان.
لاباغاي ديالو باش كتخدمو. انا مهنيه من الباكس، دابا ولات عندي البراون خدامه غير بالبراون، تهنيت من الباكس نلاصيغ ديك الهضره. يا سلام. نيفيا دايره عندهم، هانتوما نيفيا دايره اورو 40 الجسم كامل. لي ماسك كانوا عاملين باورو 50 اورو 50. من هادو هما دي ماسك. شنو اخر؟ هادو تيستر ولا باش تيستيو. كريشتكم ولا البلاصه اللي بيتو كاينين حتى هادو بالخير كيجيو زوين. كاينه في هاد لاكولار هادو شويه رخاصين. جو كخوا في بريمارك دايرين غير شي 3 اورو هادو على ما اظن. انا ما خفت ننسى. هانتوما عندهم كاغني بيبي كريم ساوي 6 اورو. هذا بيبي كريم عندهم ساويه غير 6 اورو 20 رخيصه. وفي كارفور كيديروا لها تقريبا شي 12 اورو. وشوفوا هادي ديال هادي نيفيا، شوفوا قداش داير لها غير 5 اورو 60. شوفوا قداش كبيره. جلس لكم عام هادي كبيره بزاف. هذا كلشي اللي كيخصو الرجلين، لا جيل ديال الرجلين، لي ماسك ديال الرجلين. هادشي عندي في الدار. هادي باش كتقشروا الرجيلات حتى يدير لها 19 اورو. جو كخوا بان يعني البخي ديالها بحال كارفور. هاد الفازلين كانت عندي رائعه. هادشي معرفتش البخي ديالها شحال، دايرين لها 2 اورو زوينه. هادي اللي ديات كترجع لي ديال زوينه. شنو اخر؟ انا كنقلب على واحد الكوماج زوين. نيتيلا ديال اورو كتجيب الضحك باورو. هادي ضربها مره واحده ورميها. غناخد واحد العصير بعدا هو الاول. سخفت لقد سخفت. ولا تنكون خارجه احسن باش يبقى بارد. تنكون خارجه بس تنقلب على واحد اللوماج. البحر راه كبير. داير 7 اورو. كاين ديال الخيار، كاين ديال اللوز. هانتوما البنات هذا كنت كنشري انا ب 5 اورو من حدا الدار. هانتوما البنات دايرين ليه 2 اورو 30. غناخذ نيت واحد ولا غناخذ زوج باش كندير الكوماج لوجهي. وكاين هذا كذلك. شوفوا هذا كي داير. يا سلام ديال باركان بوز تريسيش اللي عندهم بشره جد يعني ناشفه بزاف. هانتوما هاد لا مارك زوينه اصلا. هذا لابو سيش. هذا حتى هو. هذا
هذا نيتوايون كتنيتوايو به الوجه، فيه الزنك، فيه بزاف ديال الحوايج. هانتوما دايرين ليه غير 3 اورو 20 لا غلا على مسكين. وشوفوا هذا ديماكيون قداش يعني لا ماركه رخيصه بزاف وزوينه. انا غناخذ واحد من هادو، غادي نشوف انا غناخذ كيخرج دوك الخلايا الميته. هذا زوين. وكاين هذا باركان كيخوخ بالاركان زوين. وغناخذ اركان من هذا. بلا ما ناخذها ديجا عندي بزاف ديال الزيوت، غناخذ غير الفرماج صافي خاصنا. ايضا نطيح انا مع ثاني. باردون البنات سمحوا لي، هذا ماشي بوغ لو فيزاج، هذا ديال لو كور كامل. سمحوا لي هذا ديال لو كور كديروا الجسم ديالكم. شوفوا الحبايبات قداش كاينين فيه. هذا الجسم، هذا الفيزاج. انا كنوريكم ما قريتش. هذا الفيزاج. شوفوا هاد الماسكات ديال لوريال واخدين 21 اورو. ولكن راكم عارفين دي فيتامين زوين. هاد الماسكات كنت درت واحد صدقوا زوينين صراحه. هذا الشامبو ديال الكوك، هذا الماسك ديالو كوافا. هانتوما شوفوا هاد الكوك ديال 3 اورو زوينه للشعر. كاين 2 بياس وكاينين هادو ب 5 اورو 2 بياس حتى هما. ولكن كاين الفرق الكبر ما بين القطن ديالهم. شوفوا شنو هو هذا اللي داير لي 25 اورو فورمين. يقدر ليساج هذا ولا كولر. الشامبو ديال الكولر هذا داير 25 اورو. عندهم كاع جميع الشيطات. الا بغيتو تاخدو عصير ميكونش بارد تاخدو هادي كيريجا بارد. كيريجا دايرينها لكم هنايا، تاخدو منها العصير اللي بغيتو. خاصني واحد. حيت كاينين شي وحدين كيديروهم في دي ماغازون كيكونوا بحال هكا وما كيكونوش باردين، يعني الناس ما كتبغيش البارد. هادي بارده، هادي كيريجا زوينين. هانتوما هانتوما لي بغاو شحال دايرين لهم 2 اورو. جيو البنات هنا غادي يعجبكم. هاد المحل راه كاين في سنغال. هانتوما اللي بغيتو تاخدو مشروبات باردين هنايا، لي بونبون شوينغوم صديقاتي باقا عندي في الدار جوج باكيات. هنا دايرين لها وحده صغيره باورو، يعني في البريمارك كتبقى من رخص. صافي غنخلص ونخرج نوريكم المحلات اللي جنب هذا المحل. يا حبيباتي خرجت، خديت دوك التويشيات ديالي. دخلوا نشوفوا هذا المحل هذا. هذا المحل زوين ومأنتك. شوفوا هاد اللعيبات اللي حاطين هنايا، دوك ليمون ديال الحلوى، دوك اللعيبات اللي كنديروا الحلوى الشوكولا، كاع اللي خصاتكم لي كاطو ولا اي حاجه. هانتوما شوفوا هادشي عندهم زوين. يا سلام.
هاد لي بوجي داير لهم 5.59. هنا شويه كاين الغلا. المهم انا ما عنديش شي حاجه خاصاني هنايا. هاد القهوه زوينه كنت كنجلس فيها. ندخلوا نجيبوا دويره هنايا ولا بلاش؟ قولي يا صافي بركه عليك. فين باقي بيدوري؟ هاد البلاصه راه فيها المغازات بزاف بزاف. انا جيت صراحه باش نوريكم غير هاد المحل نورمال وصافي ونرجع. نتمنى الجوله في المحل تكون عجبتكم، وان شاء الله نبقى مره. هاد المحل هذا خاص غير بالبندات، اصلا كاينين حدايا هاد المحلات بزاف قرابين للدار. كاينين شي محلات حدايا وكاينين شي حدين لا. خصكم ضروري تطلعوا لسالازار ولا وسط باغي، الوسط باغي باش تلقاو ناتشيغرا. كنت درت لكم فيها واحد لا فيديو الا باقي كتعقلوا. كتبيع اي حاجه طبيعيه. سي بون غادي نخرج نمشي نطلع. وكيكو غادي نمشي لهذيك اللي حدايا حدا الدار، كنعرف فيها البنات وكلشي. صراحه كيعجبني نتقدم من البلاصه اللي كنكون، يعني البلاصه اللي حدايا وكنكون عارفاها احسن. شوفوا محلات كيحمقوا، وكاين الغلا شويه. كاين محلات غاليين بحال دابا هذا المحل اللي جبتكم ليه انا رخيص، ما غاليش بزاف. يعني كتلقاو جيل شاور ديال باندوش ديال باش كدوشوا البنات، كتلقاوه ساوي 3.50 ولا 4 اورو. الا جيتو لهنا كما كتشوفوا هو هذا المحل، هو هذا. انا دابا طالعه. كاين حدا فناكا البنات، هو جا في الريتشوسي. كاين هنا ايف غوشي. هنا غادي يخرجني نيشان على برا. ايف غوشي الصراحه دوماج ما جبتش معايا الورقه، جايبه لاكارت ديالهم عندي في البسطام، ما جبتش الورقه اللي عطاوني فيها هذاك كادو باش نجي ناخذو. صاي غنمشي لهاديك اللي حدا الدار عندي. هذيك اللي حدا الدار عندي احسن. كما كتشوفوا الاجواء مشمسه، الاجواء مشمسه. هيا لنذهب باش نمشي ناخذ المترو. يلا غادي نوريكم هذا الشيء اللي خديت في الدار، وغادي نوريكم واحد اللعيبه كذلك خديتها. فخليكم معايا باش تشوفوا كاع دوك التويشيات اللي خديت، غادي يعجبوكم. يلا نمشي نركب دابا المترو، ابخي نهضر معكم. صافي يلا توتالور. هاني رجعت للدار. عاجي واحد الشوشه نقولش لكم كي دايره الحراره، الموت ديال الحراره. المهم ندخلوا للدار نرتاحوا شويه. العصير ديالي شربت نصو، نعاود نشرب عصير نرتاح شويه باش نصور معكم داكشي اللي باقي ما وريتكمش. يلا الغزالات. الغزالات ديالي من بعد ما وصلت للدار ارتحيت شويه، شربت لي شويه ديال الماء، ارتحيت من هذيك الشميشه اللي دوخاتني. غادي ندوز نوريكم دوك التويشيات اللي خديت البارح، ما وريتهمش لكم حيت انا الصراحه كاين شي حويجات تنتقداهم ما كنشاركهمش معكم، حيت كنكون بعض المرات مزروبه ولا هكا، كنكون غير دايزه وكنلقى شي حاجه وكنشدها فما كنصور ما والو. المهم غادي نوريكم واحد من هذوك ديال لي دغا خديتو حتى هو من الدي البارح. الشكل ديالو زوين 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 بزاف كما كتشوفوا في الصوره. خديتو ب 8 اورو. انا حيدتو من الجوا ديالو باش نوريه لكم. اصلا عندي منديل به غيشد غير بلاصه. هذا الشكل هذا
هادو البنات اللي كيكون عندهم لاستيكات في الجنب كيشدوا لكم الماطله. انا هادشي ديال الفراش كيعجبني، كيكون عندي بزاف كنحماق عليهم. دابا راه ولاو عندي 4، كل مره كنشري واحد. هانتوما شوفوا الثوب ديالو راه زوين، ودوك الاستيكات اللي تيكونوا في الجنيبات باش كتبقاو كتبدلوا. خديتو في هاد لا كولور حيت عندي لو نوار، عندي البلو، عندي الفيغ. خديت هاد اللوين غوز كبير. انا عندي ناموسيه فيها تقريبا 200 في 190 كبير. المهم هذا خديته، هذا بحال داك الخضير اللي كنت وريتكم، مي الخضير شويه غالي عليه. هذا خديته غير ب 8 اورو. وخديت كذلك من عندهم البنات هادو، هاد لي سافيات هادو كيحمقوا ديال لادوش. هانتوما شوفوا الشكل ديالهم شحال زوين في الصوره، وشوفوهم في الحقيقه دغابيغا. هي اذهبي، شوفوهم هادو دايرين لهم بحال شكل ستوكاماني. شوفوا راه في الطول ديالي يعني مترو، انا متر 74 قريبه ليا في الطول ديالي. هانتوما شوفوا زعما التويب ديالها زويون. الا عندكم الضيافين هكا وبغيتو تجبدوا لهم فويطات فهادو راه مناسبين. الا جا عندكم شي حد وبغيتو ليه الفوطات فهادو راه جد مناسبين، دايرين غير 3 اورو. لا غلا على مسكين رخاص. خديت هاد لا كولور كتحمقني، وخديت هادي، وخديت هادي. انا عزيز عليا الفوطات، يكون عندي بزاف ديال الفوطات. خديت هاد لا كولور الغوز، وخديت هاد لا كولور وداك البلو. كيجيو زويونين صراحه. نكملوا الجي. خديت من عندهم هذا ب 10 اورو. البوشيط ديالو هادو كيلوطات خطيرين. هاد البوشيط فيها زوج. انا حليتهم باش نشوفهم واش، حيت وليت كنلبس ال، الله يحفظ السلامه. ما عرفتش، وليت كنلبس ال في الكيلوطات. كيلوط واش من كيلوط، ولكن راه التويب ديالو البنات غزال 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 غزال. كيبغيت ندير لكم واحد الثوب خطير. المهم في هذيك التيكه طاحت طاردون والله يا ولدي. سمحوا لي باردون، كان غير تحت التليفون انا قصتو دفعته برجليا. وخديت هاد البلون كيتيراو كيوليو كبارين. المهم هادو خديتهم من عندهم. وخديت كذلك فكرتوني البنات اللي بغا داكشي ديال لي لانجري راه كاينين في بريمارك كيبيعوا داكشي. ما نقولش لكم يعني الحاجه اللي بغيتو تقضيو بها، يعني فاش كتكون عندكم الدوره او شي حاجه وبغيتو تشريو الكيلوطات رخاصين فزيرو البريمارك. خذوا راه كيبيعوا باكيه فيها 5 6 قضيو بهم ورميو. حيت انا كنستعملهم بزاف، عندي تقريبا شي 200 واحد، لان كنلبس واحد الصباح واحد العشيه واحد الصباح واحد العشيه، ومع الصابون لا ماشي كيبهاتوا. داكشي علاش كنشريهم بزاف. وكما قلت لكم قبيله فاش كنت في هذيك المغازان ديال نورمال، هذيك المغازان سميتها نورمال. هانتوما راه قلت لكم ديجا عندي هاد بوبالون اللي كنت قلت لكم بابلو ولا بابول. هادو كناخذها من بريمارك باكيه فيها تقريبا شي 8 ولا ما نعرف، جو كخوا 8. حتى المره الجايه نمشي نجيبها حيت قربات تسالي، بقاو لي غير هاد الزوج. كنحسبها قربات تسالي كنمشي نشريها. اورو باكيه كبيره كنت كنصيفط منها ليك البلاد. وهادو حتى هما راه كيبيعوا باكيه فيها 4 تقريبا باورو. فيهم الاطعمه بالتفاح بالفخيز. هادو ديما كيكونوا في الصاك ديال هاد مونطوس، ديما تيكون عندي في الصاك. تنتيهم في ساكيت وبقى غدا وكناكل فيهم. هادو دي بونبون ماشي شوينغوم. وخديت هذه البارح من اكسيون، خديت من عندهم هذا البيوتي بلاندر اللي نحلها نوريها لكم. هذه باورو البنات، اورو. كاينه في لو نوار والبلون. ما عجبنيش النوار، دايره بحال الحمار الوحشي. ما قلت ناخذ هاد لاكولور عجباتني، دايره بحال هكا. هذه فيها البيض وهاد الخضير، وهذيك في البيض والكحل، يعني دايرين هنا كحل وداكشي الاخر بيض. فقلت ناخذ هاد اللوين هذا. ما عنديش، عندي الوان اخرى على ما اظن. بلاتي نوريكم الوان اخرى. باش ندير عليه هنايا الا لقيت لها شي بلاصه عمرت هنايا. هذه كنت وريتها لكم، خديتها من جيفي تقريبا ولا مع ستوكاماني على ما اظن.
ها هما عندي هادو مازال هادي خدمت بها، هاد صغيورات العينين، الاخرين حاطاهم في لادوش، شي حاطاها في المجر لان كنخدم بهم. ما عندي ما ندير بهادي، صافي غادي نرميها وغادي ندخل هادي هنايا، ندخلها حدا اختها. ها هما هادي كتحافظ لكم صراحه عليهم، سيرتو دوك اللي ما كتخدموش بهم جداد ديروهم هنا تهناو، واللي كتخدموا بهم ديروا لهم واحد لابارتي بحال هادي. عندي هادي كنخدم بها بزاف، عندي هادي وعندي كذلك الصغار، عندي بزاف دوك الصغيورين دوك شكل فريميجه اللي كنديروا في لي كوتي ديال العينين، هذوك عندي منهم بزاف. المهم هادي شنو اخر نوريكم. هاي المغازان كيكون الساك ديالها على هذا الشكل، كيكون فيها هذا الرويج لهذا، شفتوه؟ اللي بغى يمشي لتما كيكون فيها هذا، اللي بيشري يعني كاع لي برودوي اللي كتستعملوا في لادوش فاصل. وهذه البلاصه هذه راها رخيصه بزاف. خديتها البنات، سمحوا لي الغزالات ديالي تقطع لي التليفون لحقاش عمر خصني نمسح بزاف ديال لي فوتو. كما كتشوفوا البنات انا دابا البشره ديالي ماشي سمراء، ولكن هذا البرونزاج ديال البحر يعني ما غاديش نشوف الدرجه ديال الايد ديالي، لان الايد ما كتعطيناش الدرجه الحقيقيه. ديما الا بغينا نشوفوا في هاد لابارتي ولا ورا الودن ولا في العنق. انا غادي غير نوريكم كيفاش يعني كيفاش تخدموه. صافي راه كيخدم بحال ما هكذا. نشوف انا غير الدرجه ديالته واش هي هذيك. انا كان عندي الكبير ديالو، هذا كيكون شكيل ديالو صغير. اي والله ياتك مازال ما تحلش لي هادي. فيه دايري ليه بحال هاد الغولون هذا كيدور معكم، كديروا يعني تحت العين ها هو بدا كيخرج. هانتوما شوفوا لا كولور شويه مفتوحه، ولكن راه يدي كما قلت لكم اللون ديال البشره ديالي دابا باقا محروقه بالشمس. هانتوما شفتوا لا كولور ديالو. راه دايرين لكم واحد الاسهم هنايا في الجنب كدوروا بحال هكا باش يخرج لكم، كتعاودوا ثاني كتسدوا باش يتسد. هو بدا كيخرج، شفتوا؟ هذا هو لا كولور اصلا ديالي ديال البشره ديالي. اصلا هو اختفى في يدي ما كيبانش كاع، كيجي زوين. باش نقول لكم الرقم ديال هذا 00، هذا 00 في اللور ديالو كتكون مكتوبه في. هانتوما في، والقريعه راهي صغيره ماشي كبيره ولكن زويونه، يعني كياخذ لكم واحد المده ديال شهر على الاقل. بالنسبه للبنات اللي كيديروا الميك اب يعني النهار كامل، وبالنسبه اللي كيديروا الميك اب بزاف راه ما غيديش لكم، لان راه يعني التيبه ديالو صغيره ماشي كبيره، ولكن كوميم رخيص على بزاف ديال المغازات. يعني كتلقاو مغازات اخرين دايرين ليه ثمن غالي، فهذا الا بغيتو تاخذوه سيروا لهاد المغازه سميتها نورمال. ها هي كتبوا غير السميه ديالها في اي بلاصه غادي تلقاوها نورمال، سميت المغازه نورمال، كيكون فيها هذا التخله ديال هاد الرسمه هادي. المهم نتمنى ان شاء الله لا فيديو ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم، وما نكونش طولت عليكم بزاف الغزالات، وتكونوا يعني الاصدقاء ديالي عامه دراري ولا بنات، سواء دراري سواء بنات. نتمنى تكونوا فوجتوا معايا تفويجه خفيفه ظريفه، وتهلاو في راسكم بزاف وكنبغيكم بزاف. وما تنساوش لي لايك الفيديو الى عجبكم، وتشاركوه مع الاصدقاء والعائله، وتهلاو في راسكم بزاف. والى فيديو اخر ان شاء الله. سلامه.